السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ايوا ان شاء الله غنفصلوا واحد survêt غيكون هاد الفوقاني بهاد اللون والسروال غيكون في ال bleu، يعني في هاد اللوين الازرق. كنتمنى يكون الشرح واضح والطريقة سهله. خليكم معايا نبداو على بركة الله. اول حاجة عندي الثوب طويتو على 4 باش حيت عندي الامام مسدود والخلف مسدود. هانتوما هذا هو الوجه ديال الثوب، طويتو هكا على 4، يعني عندي هاد الجهة بجوجهم مسدودين. اول حاجة نبداو ناخذ العبارات. الطباشير الابيض ما غيبانش، ناخذ لكم بلون مغاير باش يبان لكم. اول حاجة كناخذوا طول، نقص منه انا الطول ديال ال côte، غندير لها من هنا داك ال côte غيكون في الازرق، يعني بحال اللون ديال السروال. نخلي غير سنتيم واحد ديال الخياطة، يعني نقاد هاد الجهة من هنايا، ومن بعد غادي نبدا la barre. يعني ها هو الثوب هنا هكا. اول حاجة كيف ما قلت لكم غناخذوا الطول اللي عندنا ناقص ال côte. عندي انا الطول 70 سنتيم، غنحيد 4 سنتيم ديال ال côte، يعني بحال دابا 70 ناقص 4 غتبقى ليا 66، وغنزيدها كما قلت لكم سنتيم ديال الخياطة، يعني غتبقى لي بحال 67 غادا نعبر. دابا هو هذا هو الطول، غادي نزيدو كيف ما قلت لكم ال côte. اول حاجة غناخذوا العنق، غندير فيه 8 7 سنتيم، حيت غندير فيه غير ال côte ما يكونش عندنا القب. وهنا يهبط ب2 سنتيم. الكتف انا عندي الطول ديال الكتف فيه 53 سنتيم، يعني هذيك 53 اللي عندنا نقسموها على 2. درتنا 27 سنتيم ونهبطوا 3 سنتيم من هنا لهنا، تيبقى على حساب هاد التريكويات يكونوا شوية واسعين في التركيز ديالهم. انا غنهبط ب 24 سنتيم. هنايا غندير العرض ديال الصدر، عندنا فيه 30 سنتيم زائد سنتيم ديال الخياطة 31. اصلا راه دايرة هنا واسعة، يعني هي راه العبار العادي اللي عندنا كاينه غير 27، وانا عرضتها بزاف حيت هذا الموديل جاي واسع شوية. درت 30. هادي هكا كنهبطوا، يعني القبيه راكم عارفين كتكون واسعة شوية. كنوصلوا هنا كندوروا، بغيتو ديروها بالمسطره كديروها. هنايا هاد العرض غنهبطوا نيشان ب 30 سنتيم. العرض اللي درناه هنايا 31، يعني 30 وزائد 1 سنتيم ديال الخياطة هو اللي غنهبطوا به هنايا 31. غنجيو لهنا لهاد البلاصة ديال الحزام غندخلوا تقريبا بواحد السنتيم هكا، وغنولوا نخرجوا لهنا. هاد التريكو عندنا واجد. هنايا هاد الخط نلاقيوه مع هاد الخط. دابا غنقطعو بسم الله. الكتاف بلا ما نخلي فيهم سنتيم ديال الخيطه، حيت اصلا راهم واسعين بزاف. مرة عندنا الكتف الاصلي فيه غير 20 سنتيم، هذا درنا فيه 27 سنتيم، يعني جاي لكم هابط بزاف. يعني التريكو كامل راه جاي واسع. يعني هاد الموديل اللي ولاو دابا تيلبسوهم بنيات oversize، وهاد الزواقه ممكن يديرها بنيات ووليدات. دابا نحيدو الامام، نقادو العنق. انا déjà هابطة ب2 سنتيم، هنايا نهبط ب 8 سنتيم. هنايا غنحاولوا ندخلوا بواحد السنتيم هنايا في الوسط تقريبا. هانتوما دابا ندوزو فصلوا الكميمات. الكمام نحاولوا ناخذوهم من هاد الجهة اللي بقات لينا هنايا. هاد الثوب مونطوني فيه العرض كيساعدنا على الفصاله. الكمام حتى هما نحاولوا نطويو الثوب على 4 باش يجينا الطريقة سهلة، نفصلوا جوج كمام في ضربه واحدة. اولا لا خفتوا من الثوب يجيكم غليظ تديروا كم بكم. عندنا الطول ديال الكم 55 سنتيم عاد زائد الباندا اللي غتكون فيه هنايا. دابا نفصل انا كم. هانتوما ها 55 زائد 2 سنتيم ديال الخيطه من هنا وسنتيم ديال الخيطه من هنا، يعني غندير 57. هكا غادي نهبط هنايا واحد 10 سنتيم وغن هانتوما بحال هكا. هنا غنطلعوا في هاد، غنقسموها النص، هاد النص نطلعوا فيه بسنتيم وهاد النص غنهبطوا به بسنتيم، تجي بحال هكا. هنا كنحاولوا نزيدوا واحد شوية، ماشي من هنا نبداو دايرين تقريبا واحد 2 سنتيم ولا هذا، كندوروا وكنلاقيو هاد النقاط مع بعضهم. هنايا كنجيو للراس ديال الكم، كنشوفوا العرض اللي بغينا يكون شوية واسع، ندير فيه 16 سنتيم. هنايا نلاقيو بهاد المسطره بحال هكا. ها الكميم عندنا واجد. بسم الله. دابا عبرنا الكم الاول، نطوب ثاني الثوب، نحطو عليه الكم الثاني، وهما جوج كميمات عندنا واجدين. هانتوما هذا هو الثوب ديال الكوط اللي غنصايب به الكميمات، الباندا ديال الكمام والباندا ديال التريكو من تحت كيكون بحال هكا كيتيري. اول حاجة ناخذ العبار ديال هنايا العرض اللي عندنا لتحت، كنحاولوا هذا العرض هذا نقصوا عليه تقريبا واحد 4 سنتيم حتى 5 سنتيم بهذه الطريقة باش كيجونا مجموعين. اما البيضة تجي محلولة يعني واسع شوية واخا يبقى مطلوق ماشي مشكل. بحال دابا انا نتوما شحال نقصت، ندير بحال هكا. المهم باقي تنقص هنا سنتيم، وثاني هذه تنقص منها سنتيم ديال الخيط، يعني داكشي اللي تنقص من هنا راه يتنقص من هنا. هذه فيها 28 سنتيم، يعني انا فحال نقصت 3.5 ولا تقريبا 4 سنتيم نقصت ليا من هنايا اللي نقصتها انا. من بعد كنديروا العرض اللي بغينا. بحال دابا مثلا انا غندير فيه 4 سنتيم، غندير هذيك 4 سنتيم دوبله تعطيني 8 سنتيم زائد 2 سنتيم ديال الخياطة، سنتيم من هنا وسنتيم من هنا، اللي غيتطوى على جوج غتمشي فيه 2 سنتيم ديال الخياطة. بحال دابا بغيت تبقى لي فيه 4 سنتيم خصني ندير 10 سنتيم، بغيت تبقى لي فيه 6 سنتيم 5 مثلا 5 سنتيم غندير 12 سنتيم. وهي غادا دائما هذاك العدد ديال الكوط ديال الباندا اللي بغيتها غندوبلو ونزيد عليه 2 سنتيم. دابا انا غندير هنايا 12 سنتيم، يعني باش تبقى ليا 5 5 5 ونزيدها 2 سنتيم ديال الخياطة. نلاقي هاد النقيطات ها هي هكا. دابا نفصلوا الكوط ديال الكمام حتى هما كنقصوا على الكم بواحد 3 سنتيم تقريبا ولا 4 سنتيم. بهذه الطريقة كيجي الكوط حتى هو كيف ما قلت لكم، هذاك الطول ديال الكوط اللي بغيناه كندوبلو على جوج، كنزيدوه 2 سنتيم ديال الخياطة. دابا نبداو على بركة الله ناخذ العبارات ديال السروال. اول حاجة قادو الثوب طويتنا على زوج، هتجي عندنا محلولة. وانتم بعد ما قادينا الثوب دابا غناخذوا العرض ديال السمطه، يعني العرض ديال لاستيك اللي غنديرو، ندير فيه 4 سنتيم. ناخذوا خط بحال هكا، اول حاجة دابا غناخذوا الطول ديال الحوض، يعني عندنا الدورة ديال الحوض قسمناها على 4، هذاك الربع هو اللي غنحطوه هنايا باش عندنا 27. هذيك 27 نحطوها هنا. انا بغيت السروال شوية واسع، هنا ندير 28، يعني غنزيد سنتيم، وفي نفس الوقت غنزيد سنتيم من هنا ديال الخياطه، يعني غندير 29 هكا. ما نساوش الخياطة ديال هاد الجهة اللي من هنا، ضروري خصنا نزيدوها. من هنايا غنزيد 3 سنتيم. نسطروا هاد البلاصة. غنطلعوا من هنا لهنا بواحد 5 سنتيم، وغنصايبوا هاد الدورة هكا. بغيتو تصايبوها بيدكم، بغيتو تصايبوها هكا بالمسطره. هاد المسطرات كيساعدوا بحال هكا. دابا غنشدو العبار ديال من هنا، يعني من هاد الثلاثة اللي زدناها لهنا اللي عندنا، وغنقسموها من الوسط. غناخدو العبار ديال الطوافيل، نطولوا هاد الخط. ثاني حاجة غناخدو الطول ديال السروال اللي عندنا، عندي فيه 94 سنتيم. 94 سنتيم غنزيدها 4 سنتيم من الاسفل ديال لاستيك. واضح؟ دابا هانتوما غادي نشوف هنا شحال جا عندي. عندي 16، نهبط ندير هنايا 16، غنهبط 16، غنهبط 16 باش نتاكد بلي هذا الخط يهبط ليا عادي نيشان متوازي. قدو هذا الخط. حتى لتحت. واضح؟ دابا غنديرو الطول ديال الركبة. عندنا الطول ديال الركبة 52. هنايا كنجيو لهاد البلاصة كنقسموها على 3، كتجينا تقريبا واحد 8 سنتيم. كنديرو هاد الخط هنا. دابا غناخدو العرض ديال السروال من الاسفل شحال عندنا. مثلا بغينا فيه 20 سنتيم، كنجيو لهاد الخط اللي عندنا لتحت وغنديرو 10 من هاد الجهة و10 من هاد الجهة. بغينا 18 غنديرو 9، 9 تيبقى على حسب العرض اللي بغيتو. انا غندير 10، يعني 20، يعني غندير 10 من هنا و10 من الجهة الثانية. دابا هذيك النقطة اللي درت فيها 10 غنجيو غنلاقيها مع هاد النقطة بحال هكا. وغادي نجي هذيك 10 اللي درتها من التحت غنحط عليها المسطره وغنحطها هكا على هاد البلاصة. غنعلم من هنا، غندخل بواحد السنتيم، من بعد نلاقي هذيك النقطة التحتانيه مع هاد السنتيم اللي دخلت فيه. واضح؟ دابا شنو غنديرو؟ غنلاقي هاد النقطة مع هاد النقطة. نلاقيوه بهاد المسطار هكا، ما كنديروهاش بخط مستقيم، كتجي هكا شوية مايلة. دابا هذا هو الامام عندنا، هو واجد. هانتوما الخط راه هبطو حتى لتحت. قلت لكم كنشوفوا العرض اللي بغينا. انا درت 10 من هنا و10 من لهيه، وهاد النقطة هي اللي لاقيتها مع النقطة الفوقانيه، وهاد النقطة هي اللي لاقيتها مع النقطة ديال الركبة. دابا بقى ليا نقطع. دابا هانتوما بعد ما قطعنا الامام حطيناه على الثوب مطوي على زوج باش نفصلوا الخلف. اول حاجة غنبداو بها هانتوما هذيك 8 سنتيم اللي كنا déjà طلعنا بها. هانتوما كيف ما قلت لكم هذيك 8، هانتوما دابا بعد ما حطينا الامام على الخلف دابا غنزيد نفصلوا. اول حاجة هذيك 8 سنتيم اللي طلعنا بها، دابا عندنا هاد السنتيم هكا غندخلو هنا بواحد السنتيم، يعني هنا غندخلو بواحد السنتيم هكا، هنا تقريبا غندخلو بواحد 2 سنتيم، وغنلاقيو هاد النقاط هانتوما بهاد الطريقة. نلاقيو هاد النقطة مع هاد النقطة. هانتوما هنا غنطلعو بواحد 4 سنتيم. شوفوا واش كتبان لكم ولا لا، ما بانش مزيان. هنايا كيف قلت لكم غنطلعو بواحد 4 سنتيم. ها هو الخط نطلعو ليه ب 4 سنتيم، ونحاولوا تكون هنا زاوية قائمة. دابا ناخذ العبار اللي عندنا هنا، عندنا 31 سنتيم هو اللي غنحطوه من هذه النقطة وغندوزوه على هذا القنت من هنا، وغنعبروا 31 سنتيم مع 31 فين جاتنا. دابا نلاقيو هذه النقطة مع هذه النقطة وغندوزو على هذه البلاصة. دابا غنزيدو من هنا هذاك السنتيم اللي نقصناه من تما غنزيدو هنا، وغنزيدو ديك السنتيم ديال الخياطة. هنا غيكون سنتيم زايد، هانتوما سنتيم، هنايا سنتيم ونص، هنايا سنتيم، هنا سنتيم. دابا هنايا كنا زدنا 4 سنتيم، هنا غنزيدو 4 اخرى، يعني تولي عندنا 8 سنتيم. دابا غنجيو لهنا غنعبرو هاد البلاصة 25، هذيك 25 هي اللي نحطوها هنا. جينا هنا واضحة. دابا نقادو هادي هكا، وهادي نقادوها هكا. هنا نهبطو عادي. هاد النقط اللي من هنا نلاقيوهم مع بعضياتهم. تاني لتحت غنزيدو سنتيم من الرجل لتحت، الجهة اليمين والجهة اليسار، يعني من هنا غنزيدو سنتيم ومن هنا غنزيدو سنتيم. كنلاقيو هاد النقط طول كنديروهم قاد. وهذا هو الخلف، الجهة ديال الخلف ديال السروال. سنتيم من هاد الجهة هو مزيود حتى لتحت. دابا غنقطع. المهم هانتوما ملي غنقطعوهم ديك الساعة نخيطوه ونوريكم اللبسه كاملة، وكنتمنى من الله تنال الاعجاب ديالكم. خليو لي رايكم في التعاليق ان شاء الله.